الله اكبر، الله اكبر، الله. خلاص انا يعني اتخذت القرار، يعني مثل ما يقول، بس يعني هذا الموضوع اريده يعني بدون علم يعني. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شلونك عيني شيخنا، شلون صحتك؟ الحمد لله. حضرتك شيعي؟ اي والله شيعي انا الصراحة. يعني هو كل يعني شيخنا كل اللي تفضلت فيه انت صحيح، واحنا يعني بصراحة انا يعني قمت اكره هذا يعني الدين هذا بصراحة، يعني حتى فكرت انه الحد من وراء هذا الموضوع. الله المستعان. يعني بصراحة احكي لك اي يعني نشوف هذا يعني شيء مخجل، يعني بصراحة يعني كلش مخجل. الله المستعان. فما ادري عن انتهت يعني بصراحة، يعني احنا تايهين، ما يعني تسمع ذاك ما اعرف منو يسب ويشتم، يعني ما تدري، يعني صارت يعني احنا عندنا مثل بالعراق يقول مسخت، يعني الموضوع صار ماسخ، ما مسخت. ايوه، فما يعني بصراحة غير يعني احكي لك يعني تهنا يا شيخ، تهنا، ما ندري وين نروح، ما ندري وين. تابع البرنامج ان شاء الله، تابع البرنامج ان شاء الله. انا متابعك والله، انا متابعك، انا متابعك، وان شاء الله ربنا يهديك ويصلح لك حالك. متابعك والله، انت شخص يعني سبحان الله، حتى وجهك يعني بالسماحه ان شاء الله بكل الخير. نسال الله الإخلاص. بس يعني نصيحتك يعني الشيخ، نصيحتك يعني لي. نصيحتي انا تابعتك هواي، نصيحتي ان شاء الله تقرا القران باذن الله تعالى. انا يعني شلون جاي استنجد، يعني استنجد، اريد واحد، اريدك تخلصنا من هالموضوع يعني خلاص، خلاص يعني خلاص انا يعني حضرتك اهتديت خلاص ان شاء الله. حضرتك اهتديت؟ اول رنه انا حتى شوف الله سهل لي امر، يعني اول رنه رنيتها عليك سبحان الله رسم فتحت خط عليه، يعني هذا يعني ما اعرف، يعني انا اقول هاي هم اشارة من الله انه يريد لي الهداية. الحمد لله رب العالمين. فانا خلاص انا وصلت مرحلة يعني كرهت، قلت لك يعني كرهت يعني بصراحة كل شيء. بس انت يعني شخص يعني غير احكيها، يعني انت الشخص الوحيد العقلاني، يعني تخاطب العقول، يعني مو تخاطب لي يعني بالخرافات وش اسمه، لا عقليا يعني تقول 1 2 3، 1 زائد 1 2، هيك انا حلو يعني، هيك يعني انا بصراحة يعني مستمتع يعني من اشوفك هسه بالتلفزيون وهاي، اسال الله انه يعني يوفقك. اللهم امين. اللهم فخلص انا يعني اتخذت القرار يعني مثل ما يقول، بس يعني هذا الموضوع اريده يعني بدون علم، يعني ما يطلع اسمي او شيء، يعني بصراحة اريد. طب قول معايا يا اخي، قول معايا، قول معايا. يا الله يا الله يا رب. اللهم اني ابرأ اليك. اللهم اني ابرأ اليك من كل من يقول بتحريف القرآن. من كل من يقول بتحريف القرآن. اللهم اني ابرأ اليك من الشيرازية. اللهم اني ابرأ اليك من الشيرازية. اللهم اني ابرأ اليك من سب الصحابة وامهات المؤمنين. اللهم اني ابرأ اليك من سب الصحابة وامهات المؤمنين. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. مبارك عليك، مبارك عليك، جزاك الله خير. شغل لنا التكبيرات يا عبد الله. أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.